أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله، صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المنتجبين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا غريب يا مظلوم كربلاء. حل من إحرامه ولبت تلبياته، صار يعدد نوع حجة وأضحيات، والدميع من عيني يتجارى لخواته، من نظر كل وحدة تشبق في عباته، يقول حجي ما هو بهالأرض، حجي بالطفوف والقميص حرامي لم بضع بالسيوف، والسعي والهرولة ما بين الصفوف، والأضاحي القاسم الأكبر المعروف، بكربلاء حج اختلف عنكم يا الناس، من نطيح على الأرض جثة بلا راس، أبقى مرمي على الترب توطين الأفراس، واختي تمشي مسلبة مكشوفة الراس، واللي يحج يرجع لأهله بالسلامة، بالفرح يرجع على وجهه علامة، واختي ترجع للمدينة باليتامى، تنزف دموع الألم ما هي ملامة. رافع ايده للمعبود يلبي، والدمع بالعين، حبيبك انا يا ربي يا رب حسين، أطوف ببيتك وأدعي ما لبي مثل هالناس، تلبيتي بأهل بيتي
بصحابي وعلي وعباس، ألبي بالجسد على القاع وبراس الرماح الراس، ألبي برضة أضلاعي وقطع ساري واليمين، لبيك بعلي الأكبر دامي وجسمك اللجروح، لبيك بجسد جاسم قبالي مدد بلا روح، لبيك بأبو فاضل على شاط النهر مطروح، لبيك برضيع اللي أشوفه من قطع لوتي، يقول لبيك بسبي زينب وجفوف اللي يقيدوها وبكثرة بواجيها وبحبال ليشدوها، بقلبها العنياق يذوب لو عني بعدوها، لبيك بمشيل الشام وبنوح وبجي وونين، اصرخ ونادي وزينبا تقول تقول لزمني من ايد عباس وطلع بي وطلع بي ولزمت ايده وعلى الناقة رفعني، والله ومشى ضعني ويا محلا تضعني، هاني ما حد شافني وما حد سمعني، لكن وساف الشمر بيده دفعني، وجرني وجرني زماني بجمرة خيامي، وجرني وجرني كفيلي ما سمع وني، وجرني أبو فاضل أن قبالك والشمر سبني، وجرني ألزم بيك خويا ويجر بي، تقل أسولف لك بعد يا أبو الفضل لو كافي، وأقول الصوت وش سوى بأكتافي، لو أقول لك لهسة يابس أشفافي، لو أقول لك بعد زينب إش ألمها، تقل أخويا خليك
اسولف خويا خليني، خويا خليني اسولف خويا خليني، واسولف لك بعد موقف مآذيني. اجا واحد يا ابو الغيرة وصدر عيني، وصارت عين زينب مثل عين امها، تقول اني عباس بالله منين اجيب، ما يشوف حال اخته غريب. اني لا اخوان صفيت لا ام لا ابو، والحد اضعوني يا ولي عدو، بعد وين القى مثل عباس اخوه. انا بقيت محيرة وصف جبل يدك، لا عباس يبرالي ولا حسن يضربوني، من ابكي وتهمل العين تبقى عبرتي بصدري تكسر. لبيك بنحر المنحور، لبيك بصدر المكسور، بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك يا رب لبيك. هذا جوابك مأجور، بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك، بروحي لبيك يا رب لبيك. لبيك بنحر المنحور، لبيك بصدر المكسور، بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك. تركت الخلق طورا في الهوى الأطهار، وأيتمت العيال الحبي الأكبار، فلو قطعتني إربا بعد أكثر لما مال الفؤاد أبدا ولا تغير. مشتاق الجد المختار ولم الزهرة والكرار، بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك ابن مكة وتعذر حجي في مكة، علي عيون تسفك دمي وتهتك، يطرد بطرد توحيد الله ونسكه، ويزيد يطوف بين العالم بشركه. راحل من هذا الوادي بنسواني وبأولادي، بروحي لبيك يا رب لبيك، بروحي لبيك. أنا إسماعيل للمذبح يسلموني، وقرابين اشكثور لي ويذبحوني،
علي الأكبر وجاسم ضنوة عيوني وعباس البطل وصحابي يفدوني أنا إسماعيل المذبح يسلموني وقرابينش كثر لي ويذبحوني علي الأكبر وجاسم ضنوة عيوني وعباس البطل واصحابي يفدوني قرباني من أغلى نجوم لكن ذبح المحتوم بنحري لبك يا رب لبك بنحري لبك بنحري لبك يا رب لبك بنحري لبك عطشت وعطشتي عيالي بالمخيم ورضيع برجلي في حصماني باع زمزم بسهم نحرا انفجار ما وقفي من الدم عجب حتى الرضيع الضام ما يسلم عجب حتى الرضيع الضام ما يسلم لا ذقنا قطرة ماي ويم النهر طاح الواي ضامي لبك يا رب لبك بنحري لبك يا رب بروحي لبك يا أحج في كربلاء أحج في كربلاء وحول الوحوش صفوف غريب بيها قلبي من العطش ملهوف صرت كعبة رماح مشرعة وسيوف وتسعى الأعوجية على الجسد وتطوف تمينت الحج مبرور كل شي بساعة عاشور براسي لبك يا رب لبك بروحي لبك يا رب بروحي لبك يا رب وبعد حج الدماء في ساعة النفرة تفر نسواني من الخيام من ذعرة وانا مذبوح اذكر فاطمة الزهرة لعبي ويا الخيام بالنار مستعرة وبعد حج الدماء في ساعة النفرة تفر نسواني من الخيام من ذعرة وانا مذبوح اذكر فاطمة الزهرة لعبي ويا الخيام بالنار مستعرة هذي النار وذيك النار في عاشر وبيوم الدار بهلي لبك يا رب لبك بروحي لبك بروحي لبك يا وحسين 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 ما شاء الله وحسين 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 عندك أعلى وحسين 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 وحسين
حسين مو حسين اللي يود حتى زمزم والحجر والركن ضج بأنينا من سمع ذكر النحر. يعني ذبح حسين لازم للعقيدة تستمر والمقام بتلبياته ينعم مولاي حسين. وحسين أوا حسين وحسين حسين من لحظة وداعة زلزل البيت الحرام والمشاعر كلها تبكي للإمام ابن الإمام سيد الدنيا وأهلها طلع من وسط الزحام. كربلة تهللت شنها يا هلا بجية حسين وحسين وحسين. يا قلب ذبوتي فطر للفدى الدين بدمه ضحى بالشبان وحج بالصعيد تممه طفل عبد الله على صدره سهم غادر يفطمه ونسويته تمشي سبايا بين ايد الظالمين. وحسين حسين وحسين وحسين حجة المظلوم صارت زاكية حتى الحشر. زينب شافت أخوها وكت ذبحة يعتفر بالضمة تفطر فؤاده والملا الزهرة مهر ونسويته لبت بعاشر لما صاحت يا حسين وحسين حسين. نقسم على الزهرة أمه وبحزنها المستمر نظري يا يمه إلينا وقبل الدمع ذخر واحضري لنا بدفنا من ينزلون القبر لا تخلينا وحدنا وحنا خدام الحسين وحسين. حجتك يا مظلوم في كربلاء موعودها حجتك يا مظلوم في كربلاء عودها حجتك يا مظلوم في كربلاء موعودها حجتك ما شاء الله. حجتك يا مظلوم في كربلاء موعودها حجتك تحرم وحيد وعطشان حاطت عليك جنودها حجتك عودها تحرم وحيد وعطشان حاطت عليك جنودها حجتك عودها تنادي تنادي يا ربي لبيك وانت صبحت مفرودها حجتك يا مظلوم عودها تسعى وتلبي وتطوف ما ينحصى معدودها حجتك موعودها تسعى وتلبي وتطوف ما ينحصى معدودها حجتك موعودها أقمار كلها صرعة منه يجي في زودها حجتك موعودها كلهم على حر القاع مطبوعة ولخدودها حجتك موعودها الأكبر علي والقاسم أمهم تحن بحدودها حجتك موعودها شبان ويا رضعان تذبحت بمهودها حجتك
موعودها تالي القمر على الماي راسا جسم بعمودها حجتك. أحسنتم مأجورين ومثابين، أفلح من يصلي على محمد وآل محمد.